اللهم صل عليك يا رسول الله. لما راه قال فيها صلى الله عليه وسلم اكلا ودهنا، ودهن تصم فاصلك بها، ودير نعم سيدي وجهك الله يجازيك بخير، ودهن عينيك. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول ربنا سبحانه وتعالى: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. هذا البلد الأمين وهو بلد مكة. وقسم الله تعالى كيقسم بالتين والزيتون. الزيتون واحد الشجرة طيبة أصلها ثابت، كما قال ربنا سبحانه وتعالى: مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. بعد ما وريناكم المعصرة والزيتون كيفاش كيتغسل وكيفاش كيتنقى وكيفاش كيدوز في الهواء وكيفاش كيمشي للحجرة المكسرة وكيفاش كيدوز حتى كيتصفى، ربنا سبحانه وتعالى طحنا العظم بوحدو ما عطانا زيت، وطحنا اللحم بوحدو ما عطانا زيت، وطحنا الجلدة بوحدها ما عطاتنا زيت. شو الحكمة؟ الله تعالى لما خلطناهم ودقويناهم وعصرناهم أعطاونا واحد زيت ما شاء الله، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. بداك اللي كانوا بكري كيدويو بالزيت الحلوة البلدية الخالصة. بعد ما جبناه للبيت وبغينا نخزنوه كيفاش نعملوا له؟ الله يجازيكم بخير وردوا البال مزيان، الله يجازيكم بخير. لما كنجيبوه للبيت كنجيبوه هكذا هكذا، ها هو الزيت كي ولا. افتح الاخرى انت، شوف الزيت كيفاش ولا. يا الله تبارك الله احسن الخالقين. ايوا الا قلتي زيت زيت، ها انت سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، زيت من داك الشر رفيع. بعد ما عصرناه وجبناه وكتعرف فين كنخزنوه، في l'inox، لان الماء كيخرج وما خصوش يتعصر ويتصفى بالماء السخون، لان الماء السخون كيحرق له واحد المادة باش كيبقى نعم سيدي فيه شوية ديال اش كيقولوا له. لكن لما كيتعصر بالماء البارد كنجيبوه، ها انت تشوف الزيت كيفاش دايرة، ورقب تبارك الله واحسن الخالقين. ها شوف الزيت كي دايرة، لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف الزيت كي دايرة، لا اله الا الله. شتي الزيت كي دايرة ولا ما شتي؟ نعاود لك البيدو الاخر، ها انت شوف الزيت، ها شوف الزيت كيفاش دايرة سيدي. اللهم صل عليك يا رسول الله. لما تخلط العظم واللحم والجلده، ها الطارو الاخر تبارك الله وحسن الخالقين، لان غير شي كيسكت على شي. زيت وجبناه للبيت بغينا نخزنوه، وريناكم كيفاش تبارك الله. اش كنديرو؟ كنجيبو نعام سيدي الملحة، الملحة، الملحة ها هي. وهنايا كل بيدو عندنا فيه 5 ديال 6 ديال اللباده، وكل بيدو كنعطوه 100 غرام ديال الملحة. اذا هنايا البيدو فيه 30 يطرو كنعطيوه 500 غرام ديال الملحة. هكذا كتقول بسم الله توكلت على الله، اللهم يا ربي بارك فيه وبارك في اللي كلا واللي شربو واللي كلا واللي شاف واللي دار كل شيء. ها انتم ها الملحة. هذا دابا تبارك الله تعرفتي شحال غادي يقعد؟ ويقعد لك حتى 20 عام. ويقعد لك 3 سنوات، 4 سنوات وانت تاكل الزيت، ما كتغير ما كتبدل. ها انت، ها 500 غرام درنا لهذا. كنجيو الاخر، حتى هو نديرو له 500 غرام، 500 غرام. بسم الله، ها انت، ها 500 غرام. باقي نزيدو واحد شويه لان هذه فيها كيلو، قسمناها على جوج. ها هي، ها هي دازت هذه. كنجيو للبيدو الاخر. بسم الله، توكلنا على الله، اللهم بارك فيه يا الله. باش حيت قلنا سبحان الله العظيم، هذه الشجرة الطيبة ديال الزيتون راه قال فيها صلى الله عليه وسلم: اكلا ودهنا. ودهن تصم فاصلك بها، ودير نعم سيدي وجهك، الله يجازيك بخير، ودهن عينيك، ودهن يديك. الى فيك المشق ولا فيك الشقال ولا فيك الجريحه، عليك بالزيت البلديه. راه قال صلى الله عليه وسلم: اكلا ودهنا. بسم الله، ها هو الاخر، ها هي 30. كندير له 500 غرام ديال الملحه، 500 غرام. ها انت سيدي، تبارك الله. لما كنديروا هاد 500 غرام، لان راه غادي تقعد ان شاء الله ما عمرك الا تغيرات شي حاجه. كتبوا لهذا هاد الحاج العلي العزاني وقولوا له كيفاش الزيت. لما كنديروا الملحه، كنجيبوا الغراف هكذا وكدير بحال اللي قلبتي الشاي ثلاثة الخطرات. تهلاو في الوتر دائما. ها الثانيه، ها الثالثه، الرابعه. كنعمر نعم سيدي واحد نص غراف ونعطيو للاحفاد والدراري باش ياكلوا ويشربوا. ها الاول داز. كنجيو للبيدو الاخر حتى هو. تهلاو دائما الوتر، ان الله وتر يحب الوتر. هكذا بحال اللي كتقلب داك الشاي ديال العنبر هكذا. ها الثالثه، الوتر، الله وتر يحب الوتر. كترفض الرابعه، شكون اللي خصو ياكلوها؟ الاولاد والحفاد والبنيات. ها هي، سمع، تبارك الله احسن الخالقين. واش خاطر ولا ما خاطرش؟ كنجيو للبيدو الاخر، ها هو، كنقلبو باش ديك الملحه. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه. كنرفدو الرابعة ونجيبو هاد البيت هذا، لان شكون اللي خصو يتبرك بها؟ الاولين هما الاحفاد دوك الصغار. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم بارك يا ربي وزد في ذلك، اللهم بارك يا ربي وزد في ذلك. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم نجنا من عذاب جهنم، ونجنا من عذاب القبر، ونجنا من فتنة المحيا والممات، ونجنا من المسيح الدجال، ويغفر الله لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. واخر دعوانا.